لا لا jamais، انا من الاول متفاهمه مع سفيان حاجة بحاجة، هو يمد لي la drogue وانا نجيب له الخبر من عند حسن، هذه ما فيهاش كاع. يا مدام سمعيني واش عندي نقول لك حتى الاخر برك. لا لا، على بالك واش حابني ندير؟ نقتل، انا ماشي قتاله. لا لا madame، jamais قلت لك قتلي واحد. لا لا، قلت لي ندير السم في الطبسي تاع ال client، هذه وشنو هذه؟ نوكلوا les vitamines؟ شوفي مدام ما تخافيش، هاد السم ما يقتلش. مدام جليل، هاد السيد حب يقتل سفيان. ما تزيد حتى كلمة، دوك تخرج من الدار. لا لا ما نقدرش نخرج، كي تعرفي بزاف عفايس. ما على بالي بوالو، ما سمعت والو، دوك تخرج من الدار ولا نعيط la police. عيطي لهم تفضلي، هكذا يعرفوا شكون حط la drogue في الفيستا تاع خالد. ريحي مدام، تفضلي. مدام جليلة، دوك تجيك مريم مع واحد السيد لل restaurant تاعكم، يجيو كومونديو كيما هما كيما الناس كاع. واش عندك ديري؟ تحطي له شحال نعطيلك في الطبسي تاعو، واحد ما شاف وواحد ما سمع. شوفي مليح هادي، راني نضمن لك ما تقتلوش، بصح حترجعو كيما راهو سفيان دركا، ما يهدر ما يبوجي. السلام عليكم.